اتهمت نصيح الشيب في عذل، والشيب أبعد في نصح عن التهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على النبي وأهل البيت كلهم. مولاي صل وسلم دائما. There are people whose presence is a miracle, whose knowledge is a proof to the validity of the deen. They are called Hujjatul Islam. Very few people amongst the Ummah were given this title, the proof of Islam. فإن أمارتي بالسوء ما اتعظت من جهلها بنذير الشيب والهرم، ولا أعدت من الفعل الجميل قرى ضيف ألم برأسي غير محتشم. لو كنت أعلم